يا صباح الخيرات عليكم حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا في افضل حال. تعالوا بقى النهارده هنعمل بجد بصوا بقى. انا المفروض الفيديو ده كنت اصوره على مرتين، اصور لكم المشتريات اللي انا جبتها وما صورتهاش معاكم. كان في مشتريات جديده المره اللي فاتت اللي هي طقم الترابيزات ده والاباجوره دي صورتها معاكم. اما الورد ده ما صورتوش معاكم، ولا الفازة دي يا بنات اللي انا رجعتها بالتانية اللي هي كان لونها فامي كده في جولد. تمام. على فكرة هي الازاز بتاعها يعني ازاز، فاهميني؟ بس هي كانت عايزة تتغسل، يعني كانت عنده في المحل عايزة تتغسل كده، ولسه ما غسلتهاش، فطلعتها بالكيسة كده بتاعتها، وقلت اوريها لكم الحاجة الاول قبل ما نفرش. دلوقتي احنا طبعا هنفرش دلوقتي مع بعض، وهتشوفوا كل حاجة. بصراحة كنت ممكن اعمل ده فيديو ده فيديو، فقلت عادي مش مستاهلة ان شاء الله كده تشجعوني كده باللايك والاشتراك والدعوة الحلوة اللي بجد دايما بطلبها منكم. دي اللي بحس ان هي بجد بتطلعني لقدام. بصوا بقى، شوفوا لي القمر ده. انا عارفة ان الكتب دايما مش دي اللي بتبقى اشكالها بتجيبوها، دايما بتفرج عليها برضو. بشوف كتب اشكالها مختلفة، بس كل واحد طبعا وذوقه. ممكن يكون ان انا ذوقي مش حلو، ذوقي حلو. تعالوا بقى شوفوا الكنافة دي. بصوا بقى، انا صراحة قلت اصور لكم يا بنات كده على الطبيعة، اني مش دايما الحاجة بتبقى بيرفكت وكل حاجة بتبقى حلوة. والدنيا لا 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 لا. بص بس في حاجة بقى، هي الكيس دي مش مترمية كده، لا الكيس دي بقى شايفين اعزكم الله اللي هي بص طب استنى لما نيجي عندها هوريلكم. انا قلت اشيل بقى الغسيل ده بقى. انا تقريبا ما بعملش حاجه في حياتي غير ان انا اغسل والم الغسيل من البلكونه وارميه على الكرسي. ده تقريبا بتاع 3 4 غسلات. تمام. وبعدين مش عارفه ليه مش عايز يخلص، يعني انا بقول احطه كده على الكرسي. يمكن لما يعوزوا حاجه الغسيل يخلص، مش عايز يخلص على حظي على حظي. بصوا بقى، لو تاخدوا بالكم كانت طبعا الناس الجديدة مش عارفة، بس الناس القديمة اللي كانت معايا كانت الجزامة من تحت كده. كل اللي عنده شوزة يعني محتفظ بيها كده، يعني لابسها لابسة واحدة ومش عايز تتبهدل جوه الجزامة، فبيروح عامل بيروح حاططها لي تحت. يعني عايزه اقول لكم لو خدتوا بالكم جوزي يعني اعزكم الله الشوزه بتاعته تحسوها جالها زي رطوبه كده، مش عارفه. عايزه لما يجي اقول له لو كده يعملها بالاسترتش دوت او يمسحها، بس عايز تتورنش. انا مش عارفه هو يطلع الرطوبه اللي فيها دي من بصوا انا اسمها هما دول اسمهم بتوع اللي هو الملابس دول كانوا عندي يعني. تمام. فانا رحت مطلعاهم وقلت طب انا احطهم بره في الجزامة يعني، والم فيهم كل بصراحة الهم ده. مش عارفة لقيت اكياس وحاجات، وكل ما يلاقوا حاجة انا ساعات بلاقي سوري يعني بقى، انتوا زي اخواتي بقى. بلاقي لو حد مثلا قالع الشراب بتاعه يروح رميهولي جوه الحته دي اللي هي جوه دي، فاهمين؟ فقلت لا انا بس عايزه اقول لكم دخلت بالعافيه اللي هو انا حشرها حشر كده، فاهميني؟ ممكن يكون لونها مش لايق، بس بصي يا بنات بقى، انا قلت احطها كده علشان بدل الكراتين الحمراء والمش عارفه والشوزات اللي باينه والحاجات دي كلها. وعملت لي بقى كنت انا اصلا كنت في الشارع تحت. كان الوقت ده خلاص بقى النهارده امبارح طبعا كانت الدنيا بتشتي، والنهارده برضه كانت بتمطر حاجات بسيطه. فنزلت جبت حاجات كده بعد الصلاه بياما، يعني بساعه كده ولا حاجه. وجبت نعناع بقى، وقلت اول ما بشوف النعناع الاخضر بحس ان انا هي كوبايه شاي. وبعدين بصراحه انا بتفرج على نفسي يعني قبل التسجيل كمان، اللي هو انا انا قافشه في الكوبايه ليه كده. فقلت لا، ما هو انا لو سبتها هنساها. انت فاهمين؟ انا من النوع لما بحط حاجه واسيبها من ايدي انا بنسى ساعات، اجي كده اقول ده انا ما شربتش الكوبايه، ده انا ما اكلتش، فاهمين؟ فانا من النوع اللي بنسى. فقلت لا، ده انا هفضل قفشه. بص سبتها برضو على البتاعي، بفضل قفشه فيها كده ومش عايزه اسيبها. تعالوا بقى هنعمل كده هنفرش كل حاجه. والله مش هعمل لكم ده فيديو ده فيديو. اهم حاجه ما تنسيش بقى الدعوه الحلوه كده. آه وايه تاني كنت هقول لكم؟ بصوا بقى. آه انا بصور على الطبيعه قدامكم، مش عايزه اشيل حاجه من مكانها. والله بص يا بنات، البيوت ما بتبقاش زي ما انتم متخيلين وكل حاجه كده بالمسطره. لا، اللي تحت الكرسي ده آه مش عارفه اقول بس يا رب بيسمع الفيديو ده. بص، مروحه كان فيها حاجه بسيطه كده عايزه تتصلح. صلحها لي حاضر.
واديها لي للراجل يصلحها لي. حاضر حاضر. فجأة كده لقيته حطها لي تحت الكرسي. تمام. شوية ولقيته مش عارفة ايه تاني باظ، راح حاططها لي تحت الكرسي. اللي هو والله العظيم انا بزق الكرسي كده ولقيت شوية انا عارفة بصراحة ان هو حاط لي المروحة دي لحد قال يعني ما يبقى يلاقي، وبعدين في الاخر قال لي دي بايظة خالص على فكرة مش نافعة وعايز تترمى. طب لما هي عايز تترمى ما تشيل. قال لي لا خلي الموتور. المهم احنا رمينا البودي بتاعها وايه، وساب لي الكركبه دي كده، بس انا ايه شلتها بقى خالص بصراحه. لحد ما يجي بقى ايه انا وهو كده ايه اللي هو البقاء للاقوى بقى، مش هتحطها هنا. مش هتحطها هنا بقى، اللي هو شيلها بقى. هو بصراحه اكيد لما هيجي يعني ولاقي الدنيا اتظبطت كده واتنضفت اكيد هقول له حطها لي في اي مكان تاني هحطها لي. بصوا بقى، انا كنت مش لابسه السديل، فقلت بقى علشان خاطر الميه بقى وكده مش عارفه اللي هو ايدي مش عارفه من بعيد اصور وايدي بس اللي تطلع، فمش عارفه، فرحت غيرت هدومي. واول بقى ما اتغرق رجعت تاني لبست هدومي هي. فانا يعني اللي بيتفرج عليا يعني قبل كده بحب لما اجي ابلبل الدنيا ميه كده بلبس السديل تمام عشان يعني يبقى واسع وحلو كده. اول بقى ما خلاص حاجات بعيد ما لهاش علاقه بالتسييق برجع البس هدومي تاني، يعني كبيري ايدي اللي بتبان يعني. المهم تعالوا بقى ايه، انا كده خلصت وشربت بقى الكوبايه واللي هو روقت على نفسي. ما انا لازم اروق، ما انا لو روقتش على نفسي مش هروق له. اه والله مش هروق له. وكمان كان النهارده الجمعه، جمعه مباركه عليكم يا رب. قلت بقى ايه بصراحه اقول لكم ايه يعني، ربنا يخلي ازواجنا كلها يا رب ويحفظ اهل بيتنا كلهم. بس تحسوا ان الواحد لما بيكون محدش معاه في البيت يوم الجمعة، طبعا سمعت الخطبة والصلاة وشغلت بخور، بس يا بنات لا، اللمة اللي هو الفول والفلافل والحاجات دي واللمة وجوزي وكده بتبقى حلوة برضو. فاهمين قصدي؟ ربنا يا رب ما يحرمكم من اي حد يعز عليكم كده. بس هي الفكرة ان الواحد بيحب اللمة كده علشان خاطر يقعد يفطر، فما فطرتش بقى، فاللي هو مش حاسة ان النهاردة الجمعة، فبما ان ما كانش في حد في البيت غير ولادي، فقلت بقى ايه اعمل بقى الروتين ده كده مع نفسي. قولوا لي ايه رأيكم في السجادة والوانها ايه، قعدت الوك انا معاكم. قولوا لي ايه رأيكم، لونها حلو ولا لا. بس في حاجة بقى يعني عايزة اقول لكم عليها، وبصراحة مش عارفة، حاسة ان انا متضايقة من السجادة قوي. السجادة دي الكفر اللي انا كنت حطاه، شوفوا انا والله العظيم الكفرات في قلبي كده، بجد والله الكفرات دي حاجة يعني يسلم اللي اخترعها، والله يسلم. عايزه اقول لكم الكفر اللي انا كنت حاطاه في الاول ده كان 2 متر في 3 متر، بصراحه كان مغطي الارضيه. لما جبت بقى اسمها ايه السجاده، ما جبتش بصراحه 2 في 3 ده نظرا يعني علشان خاطر السعر، وفي نفس الوقت انت كتير منكم قال لي ما تحطيش هاتي مقاس اصغر شويه. المهم جبت المقاس الاصغر شويه، حاسه ان الدنيا كده عارفين اللي هو عريانه، وبعدين ايه يعني اللي هو المفروض بقى ان دي افرشها في الشتاء، فلا جزء كبير قوي من الارض باين. هتشوفوا كمان معايا في الجوله في الاخر. لا جزء كبير قوي يا بنات باين، اللي هو انتوا عارفين انا حاسه ان انا يعني شويه كده وهقوم اشيلها واحط الكفر تاني، بس بصراحه الكفر عايز يتغسل بقى خلاص، كتر خيره يعني مستحملني بقالي كتير. بس هو لونه انتوا دايما بتعترضوا على لونه عشان هو الكفر لونه اسود كده، الرسمه اللي هي بتاعت الفيرزاتشي لونه اسود وكده، هبقى اتصرف فيه بعد كده يعني. المهم كده خلاص بقى احنا فرشنا الارض وايه، وهنحط بقى ايه الحاجات اللي في الاخر. عايزاكم بقى ايه اللحظه اللي جايه بقى ايه تركزوا كده ايه، وانا بحط بقى الفوز والورد والحاجات اللي جبناها في الاول، وتقولوا لي رايكم يعني بجد، يعني مستنيه بقى اخواتي بجد يقولوا لي رايهم بمنتهى الصراحه. بصراحه هو انا عجبني يعني اللي انا عملته عجبني، بس برضو ايه اللي هو احط دي فين احط دي فين عادي، قولوا لي ممكن ابدل ده بده، يعني موضوع التبديل مش هتفرق معايا، يعني احط مش عارفه الاباجوره هنا الفازه هنا مش فارق معايا. بصوا بقى الثلاث ترابيزات دول انا كنت قايله لكم على سعرها لدرجه ان كتير منكم سالني عليها وما كانش متخيل سعرها، وحطيت لكم
في الفيديو اللي هو بتاع المشتريات، اللي سألني والله في الكومنتات وكده، كتب لكم، كتبت لكم الاسم. انا يا بنات مش جايباها اونلاين، لا يعني انا المحل نفسه كان عامل عرض، بيجي وقت عليه كده ويعمل عرض. فالفيديو انا كنت قايله لكم يعني جايباها وكده منين والاسعار وكده. بصوا بقى، القمر ده، الكتاب ده انا جايباه ب20 جنيه. لونه عجبني قوي، كلمة ديكوريشن دي بجد، والكرسيين بالستارة انا حطيته كده في الاول تمام. انا خايفة على الفازة تقع، فقلت ايه، طب احطه كده علشان الفازة مثلا حد يوقعها كده او كده. فروحت زنقه الكرسيين قوي، انا هشيلها بص انا هقعد اشيل كل حاجه دلوقتي، هبدل ده بده ويعني هنبدل. وعايزه اقول لكم شويه كده، وممكن اقوم بعد ما اخلص معاكم اقوم ابدل تاني، فاهمين؟ اللي هو انا كل شويه كده اطلع بره واتفرج، الله شكلها حلو، وارجع تاني. انت فاهمين؟ اكيد عندكم الحته بتاعت لما بتجيبوا حاجه جديده تفضلوا رايحين جايين عليها كده، رايحين جايين عليها لحد ما حد يقفشكوا كده. انتي بتعملي ايه؟ انتي بتعملي ايه؟ اقول له ايه، بتفرج اصلها عجباني قوي. اكيد يعني عندكم إيه، يعني فكرة بقى ان هي حلوة مش حلوة بالنسبة لك في عينك انتي. انتي طالما جايبة حاجة ومقتنعة بيها فخلاص هي عجباكي، فاهمة قصدي؟ فبصوا بقى، اصبروا كده عليا، انا مش هحط ده وبس، هحط كمان الورد ده. الورد ده بقى مشكلته مشكلة، بس بصراحة يجنن يجنن يجنن، بس تحفة تحفة تحفة. انا عايزة اقول لكم يا بنات ان انا بحق الفازة اللي انا كنت رجعتها، بحقها جبت الفازة التانية اللي هي الشفاف دي. والورد ده، الورد ده بقى انا علشان اسلكه بس من بعضه. عارفين بسكوت؟ هو بسكوت بس بصراحة تحفة تحفة تحفة. وعلى فكرة، وانا بجيبه عارفاه وعارفة ان هو بيتكسر وبيتبهدل، بس اقول لكم ايه بقى، شر ولابد منه. بصوا بقى، بصوا الخطفة دي، يعني لا لا يجنن الاتنين مع بعض. حد منكم ممكن يقولي لا الزرع مش بيتحط في الفازة، والله يا بنات اتفرجت على فيديوهات قبل ما اعمل لكم كده. واصلا يعني اللي هو ايه، عارفين لما تبقوا بتفكروا في حاجة كده على الفيس وبتحاولوا بتجمعوا اشكال، ومرة واحدة تجيلك الاشكال دي على الفيس كأنهم سامعينك او داخلين جوه دماغك، بتحصل معاكم. فاللي هو ايه ده انا طلعت صح، ايه ده انا طلعت اني يعني حلوة قوي الشكل وكده، فاهمين؟ بصوا بقى، هو بيتكسر، واللي بيتكسر منه بخلي الاخضر يسنده. عادي انتوا ممكن كنتوا حطيتوا البوكيه كله بتاع اللي هو بوكيه على بعضه. وعايزه اقول لكم بيتباع كيس منه صغنن كده قد كف الايد. الكيس الصغير ده قال لي مش عارفه فيه كام واحده يعني، والله قال لي مش عارفه باين يعني صغنن صغنن قوي. قال لي ب45 جنيه، يعني قد واحده بس من اللي انا بحطها كده وهم مكسرينها جوه الكيس. قال لي ب45 جنيه. فانا بصراحه ده يا بنات نزلت جبته من، عشان لو سالتوني ده مش من المحل اللي انا كنت كاتبالكوا عليه، لا ده بصراحه نزلت جبته من المنشيه. عارفين انتوا الناس بتوع الورد اللي هناك، يعني اكيد طبعا اللي عارفين المنشيه وعارفين الناس بتوع الورد اللي هناك. فروحت كذا حد طبعا عنده الاشكال، عندهم اشكال كتير بقى يعني، ويمكن احلى ويمكن اوحش، بس كل واحد على حسب هو عايز ايه وشايف ايه اللون اللي هو إيه عايز يجيب. قولوا لي ايه رايكم بقى، بجد محتاجه رايكم. حاسه ان هي خطفت قلبي، ولو عجبتكم بجد ادعولي دعوة كده من قلبكم، وقولوا لي ايه، قولوا لي، مستنية بقى الكلمة بتاعتي. قولوا لي يا رب يا ماي هاوس قناتك تتفعل، خلاص مستنياكم كده كلكم تقولوا لي يا رب يا ماي هاوس قناتك تتفعل. وادعوا لي دعوة كده حلوة من قلبكم ان ربنا يصلح حالي وربنا يصلح حالكم كلكم يا رب، ويجعلكم كده راضيين، وربنا اقول لكم ايه، ينور قلبكم كده ويجعل قلبكم طيب. دي اهم حاجه دي بالدنيا، القلب الطيب كده، يعني اقول لكم ايه، بيعكس كل حاجه يعني، بتبقوا حاسين بيه، تفهمين؟ انا سبحان الله من الناس اللي بحس باللي قدامي قوي قوي، يعني اللي هو نظرته كده او لما ابصله احس باللي قدامي، فاهمين؟ احس نفسي خدت، عارفين اللي هو خدت خطوه لورا، اللي هو لا يعني انا اصلا من النوع اللي يعني لما اتعامل مع حد ما اتعاملش قوي، افضل ساكته كده وقليله الكلام لحد ما اخد على اللي قدامي. وساعات برضو بعد ما اخد على اللي قدامي اكتشف حاجات منيله يعني. المهم مش عارفه ايه اللي انا بقوله لكم ده، بس يعني خليكوا دايما يا بنات يعني،
يعني ايه، اسمها ايه، مش عارفه اقول لكم والله ايه، بس ما علينا. المهم قولوا لي بقى ايه الكتاب. انا شويه احطه كده وشويه احطه كده، وتعالوا بقى في الاخر اديكم جوله كده ايه في الاخر بقى، وقولوا لي بقى الشكل ايه. وطبعا النيش ده انا حاطاه ما بين الكنبه وما بين البوفيه، فاهمين؟ قولوا لي بقى كده في الاخر رايكم ايه، وبجد عجبكم ولا لا. وقولوا لي السجاده، بصوا تحسها لون الانتريه فيها من البني بتاع الانتريه، وفيها من اللون اللي هو الكافيه نفسه اهو. بصوا بقول لكم الكوشن اهي، هاخدها لكم هاخدها لكم ارميها على السجاده دلوقتي علشان اوريها لكم يعني. بصوا نفس اللون. الكافيه تحسوه مدي على جري، بس هو كافيه، يعني ده كافيه في بني. فبقول لكم يعني بصوا انا يعني، بس بجد بجد يعني كان نفسي ان هي تبقى اكبر شويه، ده اللي مزعلني. لان انا كنت لما كنت حاطه الكفر كان 2 في 3، وعلى فكره كنت حاطاه وما كنتش حاطه حاجه تحتيه، يعني برضو ما كنتش حاطه حاجه تحت الكنب او تحت الكراسي. بس بصراحة الكفرات تحفة تحفة تحفة. مش عارفة الواحد بيدفع فلوس في السجاجيد فلوس كتير، يعني بصراحة السجادة غالي قوي يا بنات، قوي قوي يعني. مش عارفة ليه كده. فبجد الواحد بعد كده مش هيشتري سجاد تاني، يعني يخلي عنده سجادة. بجد والله لو انتي عروسة، هي مثلا سجادة وادخلي بكفر لكل أوضة، هترتاحي قوي. وانتي بقى بعد كده لما تتجوزي، يعني هاتيلك بدل الكفر 2، لما يبقى عندك بقى اطفال واللي يوقع واللي يبهدل، انت فاهمين قصدي؟ قولي لي بقى ايه رايكم كده في الجزامه. حسيت الكركبه اللي كانت جواها خلاص اتشالت وكل حاجه تمام ومفيش كركبه ولا في اي حاجه. بصوا بقى، وحطيت الشمعدانات دي هنا بالساعه بتاعتهم. عايزه اقول لكم، كنت عايزه اجيب الشمع اللي هو الطبيعي اللي فوق الشمعدان. لقيت الشمعدان شمع، مش اللي هو اللي بينور، الشمع يا بنات. لقيت الشمعدانة الواحدة، وكنا في المنشية يعني مش في محل، الواحدة ب118. فاللي هو انت عشان تجيبي 2 بكام، ب236. اه 236. فاللي هو لا، خليه كده فاضي، مش عايزة احط حاجة في الشمع ده، خليه كده فاضي حلو. قوليلي بقى ايه رأيكم. القمر ده بجد خاطف قلبي، ولسه بقى ايه يعني، لسه هطفلكوا النور. وهو انا مولعه الاباجوره. كل شويه شبه العيال اطلع العب وانور، اطلع العب وانور. قد ايه الاباجوره دي بجد رخيصه، كيوته، مش مكمله شبر كده، بس دي بجد جباره بصوا هرجع واقول لكم تاني. بجد يعني على فكره انت كمان تقدري تحطيها وتطلعي كل اللي انا عاملاه ده، تطلعي احلى كمان مني. على كذا مره هقول لكم تاني في كذا فيديو ليا. ويا رب الكلام ما يتاخدش كده زي ما هو كده كوبي بس ويتحط في فيديو تاني. المهم كذا مره هقول لكم على حسب وظيفتك انتي، وعلى حسب انتي بتحطي الحاجه في اي مكان وبتحطيها فين. فاهمين قصدي؟ يعني ممكن انتوا كمان تطلعوا احلى مني واجمل مني في بيوتكم. ربنا يا رب يملى بيوتكم بالسكينه والرضا. و الجو حلو قوي. بص بقى انا عملت ايه، حطيت الكتاب تحت الاباجوره. فالكتاب فيه زي شباك كده. فتحسوا بصوا هعمل زوم دلوقتي عليه. فلا يعني بصوا افهموني فاهميني، تحسوا زي ما يكون الشمس داخله من الازاز تخيلوا بقى. الجو ده والالوان دي بتفكرني بايام زمان وجدتي الله يرحمها يا رب. فالالوان دي على فكره بنتي كانت عايزه اسود ومكتوب عليه ايه مش فاكره، ومكتوب عليه حاجه برضو كده زي شانل، شانل كده مكتوب عليه. و... وكان لونه اسود. قلت لها لا، اسود ايه ده حلو. واشوفكم بقى على خير في فيديو جديد وروتين جديد، ومع السلامه.